حرتي شنو توجدي الكاسكروط وما فيك ما يخرج يتقدى. هاد الفطائر بمكونات بسيطة عندك في الدار وبلاد ليك والنتيجة خفه لا تقاوم. فيهم جوج كيسان ديال الماء دافي، معلقه ديال السكر، شوية ديال الملحة، جوج معالق ديال الخميره فورية. كنخلطو مزيان، نزيدو ليه كاس ديال الزيت ما عامرش، وكنبداو نضيفو الدقيق بشوية بشوية. المهم المقادير كلهم والقياسات غنخليهم لكم في الوصف. كنجمعوا العجينة حتى كتولي على هذا الشكل هذا، كنغطيوها ندهنوها بالزيت ونغطيوها حتى كيتضاعف الحجم ديالها. كندهنو يدينا بالزيت ونبداو نخرجوا des boules ونحطو في الطاوه. كنساليو كلشي، كنضغطوا عليهم واحد شوية وندهنوهم بالبيض ونبداو نحطوا الحشوه. بالنسبة للحشوه اختيارية، انا بعض المرات كندير غير الفلفله خضراء والبصله خضراء، ولكن الفرماج ضروري منه. كنرشوا شوية بالزعتر وكنضغطوا عليهم هكا شوية ونشعلوا الفران يكون سخون. وملي كنخرجوهم كندهنوا بزويته بلديه وبالصحه والراحة. وإلا عجبتك الفكرة حفظي عندك الفيديو وبارطاجيه مع صحاباتك الحادقات.